خير. يقول يلا رضاك وغاية المسلم رضاك، ولا إله إلا أنت رب العالمين، يسجد لوجهك جن وإنسان وملاك يسبحون بكل وقت وكل حين. الحمد لك والفضل لك عمن سواك ومن سواك من الخلائق واهدين، ومن عطاك يعيش خلقك من عطاك، ومن أمانك عاش خلقك آمنين، وفي رخاك نعيش والله في رخاك، في الخليج وفي بلاد الحرمين. يا دارنا والله تعالى قد حباك واصطفى شعبك ما بين المسلمين، يا دارنا حنا لك ومنك وفداك، والولا ثابت على مر السنين، ما فرط في مكاسب وثراك لو يفرط في ثراك الخاينين. ويا ملكنا الله يطول في بقاك، يا معين ويا ملاذ الخايفين، حال يحمل عرب تحامى في حماك اندبت لاجلك معقل المتمردين. ويا ولي العهد حلق في سماك، يا طير شلوى ما تسرد الا ثمين، يا ولي العهد يا محمد معاك الشعب كله في وجيه الفاسدين، والعروبه كل ابوها في ذراك، وفي ذراك اشتد مصير الامتين. اسلم وسلم واستلم والعلم جاك الجيش حولك من يسار ومن يمين، والخوف والعز يتمكن من عداك، والرجال كل ابوهم صاملين. يسعد صباحاتك ويسعدني مساك، يا الوكيل ويا عموم الحاضرين، يا محايل مجتمعكم استوى ارقى من ارقام ارتقاه المرتقين. مالك عذر يا شعري السمع هواك، لانك تترجم ما يكن السامعين، بينقضي هالليل ما يلحق مداك، وامتدادك من هنا للساح ليل، وعقب اللي لا ظهر جاه ارتباك، وقرب اللي فالشدايد ما يلين، وبين هالمجتمع كله ولا وشد من حين الشباب الواعدين. يا جهل الاعلام قل لي وش بلاك؟ الاعلام سلطه رابعه وين انت وين؟ يا جاهل الاعلام قل لي وش بلاك؟ الإعلام سلطة رابعة وين أنت وين؟ يا إعلامنا في المملكة يصدع صداع، والتميز منهج المتميزين، يصدع حنيا صوته ويصدع حنا وشايلينه في الجيوب وفي اليدين، يصدع حنيا يا المطالب وهناك وشايلينه في الجيوب وفي اليدين. ما هو بلازم ننبهر من محتواك، خليك حيادي وموضوعي ومين، التزلف ما يوصل مبتغاك، والتخلف في كلام المحبطين، واقدم على العالية ولو فيها هلاك، في النهاية كل ابونا راحلين. النجاح يخلي العالم تراك، والحسود اللي يراك بنص عين، فلسفة في فلسفة ما زادها فيلسوف وطاح في متفلسفين، تشعر انك تبطش بكلتا يداك، وانت في كلتا يداك مكلب شيل، وبينقضي هالليل ما يلحق مداك. يا قصيدي واختصرها جملتين، يلا رضاك وغاية المسلم رضاك، ولا إله إلا أنت رب العالمين. شكرا. لسانك يا عنا المبدع على هذا النحو الجميل الذي عهدناه منك حبيبنا الشاعر المتألق أحمد هيازع الملكي.